يعني إذا بدنا نفوت ضمن العائلة أكيد بدي أحكي عن كريستيانو وتاليا، مش نعمة هيدول، نعم يعني مش نعمة، يعني العائلة هي كل شيء طبعا، والأهم تاليا وكريستيانو أكيد هول الحياة والمستقبل، هن غمرة منهم الإيجابية كلها. تاليا بالنسبة لإلي هي البنوت يلي كل شيء ناقص فيي هي عبته. اجى كريستيانو حسيت انه اجى ابني يلي هو بده يجي، بده يبقى. حسيت انتصرنا انا وياه انه وصل بخير وسلامه. بيلمعوا عيونك على كريستيانو. بس تاليا كمان حبيبة أكيد. قلبي. ليك رح اقول لك شيء، تاليا هي نقطة القوة تبعي. يعني أنا تاليا لما تشوفني زعلانة، مامي ليه زعلانة؟ ما حدا بزعلك، أنت بتقدري وأنت وأنت وأنت. وعلى فكرة تاليا بتعرف كل شيء بدون ما أنا أخبرها. كريستيانو الحنية، يعني مش غمرته وبوسته وتطليعته. يعني أنا عندي مسجات من كريستيانو ببعت لي مثلا مامي شكلك مثل الأميرة، شو هالفستان الحلو، عرفت إنه عنده طاقة حنية كتير كبيرة. كريستيانو لتاليا، لو قد ما أخذتكم الحياة، لو قد ما سافرتوا ونجحتوا، بدكم ترجعوا لحضن أمكم، ولازم يخبروني كل شيء، وأنا بحبهم قد الدنيا.